أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا مسبب الأسباب. يا الله يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الملك القدوس. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وآله وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور متقبلا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. يا الله يا رزاق يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا رزاق يا غني يا وكيل يا كفيل يا مقيل. اللهم اغفر لي وارحمني. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الملك القدوس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت
سبحان الله رب العرش العظيم. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك إنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدًا عبدك ورسولك. صلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد صلى الله عليك يا نور. جزى الله عنا محمدا ما هو أهله. يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء وملائكة، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأنا أقترف على نفسي سوءا وجره إلا مسلم. يا مسبب الأسباب، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، يا حل المشكلات. سبحان الملك القدوس، سبحان الرحمن الرحيم، سبحان الجبار المتكبر، سبحان رب العالمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اغفر لي ذنبي إنك على كل شيء قدير. سبحان الحي الذي لا يموت. يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا الله يا مسبب الأسباب، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا الله يا حي يا قيوم، يا حكيم يا حليم يا كريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله سبحان الجبار المتكبر، يا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
يا الله سبحان الله العظيم. يا الله سبحان رب العالمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. رب اغفر لي ذنوبي. لا إله إلا الله الحليم الكريم. اللهم اغفر لي وارحمني. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا ذا الجلال والإكرام. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله وأتوب إليه. يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. يا حنان يا منان يا ذا الجود والإحسان. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض. يا ذو القوة المتين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا رحمن يا رحيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك في هذا اليوم فتاه ونسره ونوره وبركاته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه ومن شر ما بعده. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا الله يا الله يا الله. الأمان والأمان الأمان من زوال الإيمان. يا دائم المعروف. يا قديم الإحسان. يا هادي المضلين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. وصلى الله على خير خلقه محمد. اللهم رب الناس أذهب البأس أشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. بسم الله تربة أرزنا بريق بعضنا يشفي سقيمنا بإذن ربنا. بسم الله تربة أرزنا بريق بعضنا يشقي سقيمنا بإذن ربنا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان بعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل فنصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم أستغفر الله ربي وارحمني وارزقنا وأنت خير الرازقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد عبدك يا مسبب الأسباب حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله الحليم الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا ملك يا قدوس حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا السلام يا مؤمن حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا المهيمن يا عزيز حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا جبار يا متكبر حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا خالق يا باري حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا مصبر يا غفار حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا قهار يا وهاب حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا رزاق يا فتاح حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا عليم يا قابض حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا باسط يا خافض حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا رافع يا معز حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا مذل يا سميع حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا بصير يا حكم حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا عدل يا لطيف حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا خبير يا حليم
حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا عظيم يا غفور حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا شكور يا علي حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا كبير يا حفيظ حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا مقيت يا حسيب حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا جليل يا كريم حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا رقيب يا مجيب حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا باسع يا حكيم حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا ودود يا مجيد حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا باعث يا شهيد حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا حق يا وكيل حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا قوي يا متين حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا ولي يا حميد حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا محصي يا مبدئ حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا معيد يا محيي حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا مميت يا حي حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا قيوم حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا واجد يا ماجد حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا واحد يا أحد حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا صمد يا قادر حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا مقتدر يا مقدم حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا مؤخر يا أول حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا أول يا آخر حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا ظاهر يا باطن حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا بالي يا متعال حسبنا الله ونعم الوكيل يا بر يا تواب حسبنا الله ونعم الوكيل يا منتقم يا عفو حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا رؤوف يا مالك الملك حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا ذو الجلال والإكرام يا مقسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا جامع يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا مغني يا مانع حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا ضار يا نافع حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا نور يا هادي حسبنا الله ونعم الوكيل يا الله يا بديع يا باقي
حسبنا الله ونعم الوكيل يا بارث يا رشيد يا صبور حسبنا الله ونعم الوكيل